عائلة يونس بلوج، يا اهلا. كنتمنى الاخوان الاخوات تكونوا في صحة جيدة وتكونوا كاملكم بألف خير، وراكم عزازين وغاليين وعواشر مبروكة. الاخوان ديالي الجديد في هذا الفيديو هذا بارتما آه، مطلة على البحر، قريبة للبحر ديال البلايا للبيع. هذا البارتما هذه يا سلام، لا بالنسبة للمتراج لا بالنسبة للثمن، جد مناسب. انسان ياخذ بارتما في مالاباطا راه ماشي سهلة. مالاباطا العمارات اللي هم راقيين، عندهم سنسور، عندهم باركينغ تحت الارض، مرآب يعني الانسان ما يحتاجش ان الطوموبيل ديالو غيباركيها في شي جهه اخرى ولا هذا. كتكون تحت بسان دي كونسياج، يعني كلشي موجود الحمد لله. كيكون يعني الانسان الا شرا حط فلوسو في هاد البارتما هادي كيحطها في امان الله وحفظه. اخوان ديالي، ما تنساوليش الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك باش يوصلكم ديما الجديد، وراكم عزازين وغاليين كاملكم. باش تكبر الشبكه، وحاولوا تبارطاجيو الفيديوهات مع الاصدقاء ديالكم باش اي واحد يستافد ويستافد الجميع ان شاء الله يا رب العالمين. الاخوان ديالي، هاد البارتما هادي غادي تشوفوها بعد التقديم ديالي، عاد تشوفوا التصاور ديالها كاملين، تصاور ديال البيوت، ديال الصالون ديال ومشمشه وكطلل على وجايه في الطريق ديال الشارع ديال محمد السادس تمايا. بالنسبه الاخوان ديالي، نخليكم مع التصاور ديال هذا البارتما هذه، وغادي نكمل لكم المساحه ديالها، وبالنسبه للثمن ديالها. اخوان ديالي اخوات، حاولوا تكملوا الفيديو كامل باش تعرفوا المضمون، يعني المضمون ديال هاد البارتما. شحال من واحد ما كيتفرجش الفيديو كامل وكيبقى يسول شحال الثمن، ما قلتليش البلاص ديالها هذه الى غير ذلك. يعني الانسان ما خسر والو، يتفرج الفيديو كامل تعرف المعلومات كاملين. الا كانوا كيهموك وباغي هذيك الشروط اللي قلت انا واللي شفت في تصاور او فيديو، مرحبا على الراس والعين الاخوان ديالي. نخليكم مع التصاور ديال هاد البارتما هادي اللي كتواجد في مالاباطا، اللي قريبه للبحر تما، كطلع البحر تما قريبه في الطبقه السادسه. الطبقه السادسه. اخوان ديالي، كيف ما شفتوا التصاور ديال هذا البارتما اللي كاينه في مالاباطا، كتواجد مالاباطا قريبه للبلايا، قريبه للبحر تمايا. الموقع يا سلام، كيف ما شفتوا التصاور كاملين ديال السكينه من الداخل كامله في الطبقه السادسه تمايا. اللي عندها الباركين، عندها الجاردة، عندها من كل شيء، وحتى ديك عندهم لا بيسين تمايا، ديك العمارات تمايا. يعني العمارات يا سلام، الانسان اللي حط الفلوس ديالو كيحط، كيشري الراحه، كيشري الراحه ديالو. بالنسبه للاخوان ديالي، المتراج فيها 128 متر، متراج 128 متر، والثمن كيطلب فيها مولاها 125 مليون. متراج، المتراج ديالها 128 متر، والثمن كيطلب فيها مولها 125 مليون، قابله للتفاوض. يعني 125 يقدر يخليها 120، يقدر يخليها 115، على حسب الطريقه الاقناع اللي كيهضر معها الانسان. وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف، راكم عزازين وغاليين. فيديو اخر، في جديد اخر ان شاء الله.